J'espère خير. صباح الخير انيس، واش راك؟ نهار مبروك. دخلت اليوم، راك حيو؟ زوجتو؟ انا كنت بالك زوجتو ما عرفتنيش، ماشي قلت لي راه تعرضني نحضر لك العرس تاعكو ولا نسيتني؟ صغاريت يا خويا. يا bonjour ايميليا، واش راكي؟ هيا انيس، bonjour بينا، bonjour tout le monde، صباح الخير عليكم. واش هو انيس؟ مبروك، نهارك مبروك انتي زاده. صباح الخير باتول، صباح الخير عليكم كاملين. حب يطلع معايا وقيلا انيس، هاني بعت لك اني. صباح الخير عليكم كاملين، صباح الخير، شراكم؟ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، وش راك؟ وش راك يا واش راك سليمة ولا ميمتي؟ ça va بخير عليك؟ الحمد لله، وانت واش راك؟ ايوا ça va ça va. عرست ولا مازال؟ عرست ولا مازال؟ عرست ولا مازال؟ مازال. هاك وعدتني. هاكي معروضة. معروضة على فرنسا مالا. معروضة يا خويا. أيام الله يسلمك. صباح الخير عليكم كاملين البنات. راني ندخل عندك، راني ندخل. مش راكي تشوفيني. لا غير اليوم دخلت، تدخل عندي. أيا ندخل بالبوطي. بالبوطي وعلى من بعد عطيني البوطي تاعك. ايوا راه عندي بوطي ندخل به يا خويا. عندك الحق. صباح الخير عليكم كاملين. شراك؟ ça va ولا؟ والله غير الحمد لله، الحمد لله. كاش برد، كاش شنو، كان السمش عندكم، كاش اليوم حال بارد حالنا، اليوم حال بارد. انت في مارسيل non ولا ما عقلتش؟ مارسيل oui، مارسيل. لا مارسيل بحال راني في البلاد وصافي. والله راك في وهران. في وهران. عاودي في معسكر كاع، راك في معسكر. انا في معسكر. ça va par ça مليح؟ عاودي هنا خصنا الدراهم. الدراهم يدوروا طريق في البحر اخويا. Oui مزيانين. انا ماكش خدام؟ راني خدام غير ال week-end اليوم واش. كيف ما كاينش دراهم؟ خصنا قال لك لو كان عطيوك مليار demander المليار الزوج، عطيوك 3 ملاير demander. بصح الكرش الكبير تقطع. Bonjour جمانة، bonjour tout le monde. بصح كاع بغير. بصح الكرش اللي ما يبغيش الفلوس. واه بصح الكرش الكبيرة تقطع. كاين اهم الدراهم. فلوس زينين. Oui. Oui شكون اللي ما يبغيش الفلوس؟ ما كاينش كاع اللي يكرههم، كامل يحبوهم. بسم الله. Un euro تعجبني انايا، un euro. اما يما يما ربي 50 مليار يا ربي دولار. انيس. اختي واحد كي تقيسه صحته والله الدورو ما يبان له. بصح تانيك الفلوس خص الفلوس والصحة. Oui الصحة d'abord هي الأولى. الصحة d'abord après le reste. ويكون ضميرك مرتاح. صباح الخير عليكم كاملين. سمعت؟ ضميرك ما يكونش مرتاح والله ما تقدر ترقد. Bonjour شي ولا راني غلطة؟ اسمعي. نعم. انت هاد ال compte نتاعك دايرتها كاع للناس ولا غير زعما محلول ولا شكون؟ لا privé privé. انا دايرتها privé وما سلكتش، ونديرها publique واقيلا ياكلوني. نبعتي لها طلعوا وحدينا صحة شكون خاطرش. صباح الخير عليكم كاملين. كل live انا خصني نشوفهم يطلعوا les abonnés تاعي. لا les abonnés تاعك راهم طلعوا déjà. طلعوا. ها كاين باقي عندنا مشتركين ولا؟ نرجع نشوف إلا راهم هنا ولا لا. هذه دارت ناس هذه. ناس هذه ناس مع تاعك ولا تاعي راهي. الله يجعل الحفظ والسلامة خويا، الله يجعل الحفظ والسلامة. صباح النور، صباح النور. يا راهم هنا، راهم هنا، راهم جاو، راهم جاو جاو جاو. جاو تاعك، جاو. انا ما نقبلش بلا بهم. oui ليلى، oui صحة دوت مولاها. oui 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 oui. الله. صار عندنا واحد الريح، عندنا الريح والثلج، خيط من السما الثلج. لا احنا البرد، البرد اليوم صباح البرد، يا مسكين مليح اليوم صباح البرد. احنا الثلج راه يطيح. mais bon انا هاك في باري انت. واه. Mais ça dépend les régions. كان يطيح. الثلج، حنا الثلج راه غالق الطريق، راها قريب نص متر، الوطا ماشي كاع يتمشاو. مليح. واحد التبروري غلاد. وعلاه ما ديرش دير les lives وتنعت لنا؟ حنا عندنا شحال ما شفناش. راني هكذا، راني سوبر هكذا، ما نقدش نقول. هاني مرك هنا كي العزوجة. لازم نخاف من البرد، ما نقدش. راك صغير، لازم تخرج profiter، il faut profiter de la vie. واحد اسمع واحد، شكون هذا خونا؟ صباح الخير عليكم كاملين. هذه قالت لي هذه تسكن في باري، قلت لي شكون هذا؟ انا شكون هذا؟ قلت لك الثلج، هذه تسكن في باري، سقسيها تقول لك الثلج راه خيط من السما، الثلج تبرلو ابن عمي، الريح الوطا ما يتمشاوش. ثم نهار تاع بركوكس ولوبيا والعدس. واه اللوبيا. اللوبيا والعدس ولا ما قديش نخرج. قالت لك سلمى tu me fais rire. شافتني كي تكسرت كيما انا وقالت لي بلاك نضحك فيه. كاع متكسلين والله، كاع متكسلين. البارح رقدت على 10 تاع الليل، ما قديش رقدت، ما بغيتش نقصر. قالت لك شحال تكذب، ما عرفت شكون اللي تكذب، انا ولا انت؟ هذه اللي قالت شحال تكذب، انا نقول لها قال لك دوك نبلوكي. هذه حبيبها، شو هضرت لها فين حبيبها، قلت لك عندنا البرد اكثر، وزعما اكثر من الثلج. قالت لنا ما عندهمش هذه ليلى باري، ما عندهمش، قالت لك ما عندهمش البرد. حتى تسكن في les banlieues باينه، هذه اللي قالت لك ليلى باري ما باينه بلي ما تسكنش كيما حنا في باري في ال centre، تسكن قدام الشونزيليزي مالك. هذا الثلج راه غير تما يطيح، هذا تاع les banlieues هذوك ما عندهم لا نو ولا برد لا والو. انيس. اختي. راك جا ماكرون. اه. راك حدا. جاري، جاري هو جاري، الباب للباب، شحال ما خطر نعطيه العدس. بلغ له السلام، بلغ له السلام. يبلغ مسكين، شحال ما خطر يجي في خاطرو الطعام ولا نعطيه الطعام. بلغ له السلام، قول له واحد العجوزة مسلمة عليك. plusieurs fois، plusieurs fois هكذا، كي انا كيما نقولوا plusieurs fois يخص الطعام، المراه تاعي دير له الطعام وتديه. ولا يديك واحد ما عندك معرفة مليحة معاهم. عاودين مع الكي داري ودارو كيف كيف. اما لا قول له يدير لك واط. هذا ما كان. oui bonjour. من اليوم راهم عندك. سمعتي؟ Attends, Nanouchka, je t'ai appelé ce matin, je t'ai laissé un message. J'espère que tu vas bien. صباح الخير عليكم كاملين. Bonjour, bonjour tout le monde. J'espère que vous allez bien. Tous. واش قلت لي من عندك معرفة مع اني مع يا ودي شوف، حاول ما تجيش تهضري هذا الورق، ما تجيش تهضري، هضري لي غير الثلج، الورق راه ما عندك. اودي الثلج انا ماذا بيا يجي عندي الثلج، والله ماذا بيا شوية. قال لك عندكم كلشي ساهل، bien sûr كلشي ساهل. يا ودي وتشوفي الثلج اللي راه برا، ابويا ابويا. Nanouchka, ils ont de la neige, nous on est privés de la neige. Hein. اوه اوه اوه. T'as vu؟ بن عمي الثلوجة الريح النو التبرلو. اش غمضتها كاع عليها الناس، خوفتهم تهربهم نروحوا كامل. يا ودي لا رحمة ربي السي، كي تنطلق تنطلق السي، هذا الشيء تاع الله سبحانه وتعالى. الحمد بالله يحمد ربي. لله. قالك صور لنا نشوفو. قول لهم ماشي قد نوض، قول لهم parce que راني فاشل، بصح نوض دوك نوري لخواتاتي. وري لهم وري لهم، اما ما نحوس نشوف الثلج. راك قالك هكا ماشي قال هو. قالت لي هذيك، قالت لك واه كاين الثلج بالك non؟ اش قالت لك؟ مش عارفه، فهمتهاش واش قالت. راك في سيريا، زعما سوريا، سيريا. قالت لك سلمى tu habites où؟ Parce que chez moi, il n'y a pas de. À Paris, il neige pas. هذه باينة، هذه السلمى باينة بلي سكن في les banlieues دوك تاع 93 ولا 92 ولا هذوك تاع les banlieues ما يلحقهم والو غير ميزيريا. واش راه يقول هذا؟ أحبيبي حق، أحبيبي حق، واش راه يقول؟ هذه وحده قالت لك كاين غير الريح. سوسو راني صباح الخير، صباح الخير عليكم كاملين. قالت لي حبيبها فنيان. Toujours. السلام عليكم اختي، هذه بنت بلادي هذه قالت لنا bonjour tout le monde. مرحبا بكم كاع بلاد بلادنا. شوف انيس ما تغرب ما تشرق، كاع بلاد بلادنا. لا هذيك بنت دواري وين نسكن انا تسكن هي، ماشي الولاية. حكيت لك فين نسكن انا تسكن هي. صح. انا ما كذبتش عليك، انا عندي هي اللي نهار اللي واش درنا الطعام. انيس انا ما شرق من الغرب، انا كاع كيف كيف. شوف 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 شا قالت لي هذه، انت تسكني انت الدبار هذه، قالت لي merde اني j'habite Bellevue. تسكني انت يا اختي، انت راكي باينة بلي مشات 93 92 بالك في 78 كاع مشات مونطاجولي ليه تما، ما عندكم لا نوم ما والو. هكا تهضري واحد ولد الشونزيليزي السي محمد، ريحي اختي. هذا جا جا راه اش عطيته شذا وقته البارح ماكرون. انا في ال neuvième، واش من ال neuvième؟ ال neuvième والو، واش قاعد بان ال neuvième؟ خلاص ال neuvième. خبرني انيس واش ذوقته البارح؟ Bonjour tout le monde البنات، صباح الخير عليكم كاملين. واش ذوقته البارح؟ واش جات الحال؟ الماكلة ماكرون واش حطيته؟ لا راه غايب. مليح هو غايب، راه يعطيه الصحة، الله يفرحه إن شاء الله ونتمناو له الخير والربح. لا يكمل له منيا ولا دنيا، روح برك قول آمين. واش حطيته البارح ماكلة؟ Bonjour. ما ديما الموضوع تدخلي لي في الموضوع تاع الثلج والنو، أنا نموت على الثلج والنو. يا بالكوكس. Bonjour صابري، صابرين أختي. سوسو ورانيا كاع البنات مرحبا بكم خواتاتي. عند سامية شانيل، سامية شانيل بنت الحاجة مارساي. يا الدراسة البارح زعفت من زعفنا، الله يربحها، عزيزة وغالية. الله يسلمك. Oui. ها خبرني احكي. كانت كان نسكن قدام les Champs-Élysées هذه اللي لا وراها باريس سكن شونزيليزي، وراها هذه سكن شونزيليزي وما نشوفهاش، surtout انا بركاك انا كلشي نشوفها. Frérot chaud, il m'a ramené Frérot chaud, il a dit tu m'as ramené Frérot chaud. احكي لي Salima, comment tu vas? Excuse-moi, mais en ce moment, oui, je sais, c'est pour ça que je t'ai appelé Nanouchka. صباح الخير عليكم كاملين البنات. احكي لي على البرد، كاش بركوكس، كاش واش درت؟ وين راك؟ راني معاك. واش درت؟ واش درت؟ انا نبغي نعاير، خلي باغي حتى انا نعاير الناس. ما تعايرش، خلينا منهم، خلينا خليني نوري لهم الثلج، ما بغاوش الثلج. اش يحبوا؟ دوك عادة هذه كي قالت لي هذه سلمى، كي قالت لي في الجزائر راني نسكن معاك فين ما تكون انت. امل هذه تسكن قدامي، شتي شحال واش مرة كاين سلمى اختي هنايا في باريس الثلوجات في الجزائر تسكن قدامي سلمى وتسكن هنا قدامي. انيس محبوب الجماهير على بالي، بالصغاري تتابعك وجبت لهم الثلج اليوم، تما كنت نقول لهم رقدوا مع le confinement. هذه قولي لي هذه النوشه واش قالت لنا؟ لا bonjour ma sœur، سمعينا النوشه غير تقولي لهم bonjour كاع ولا نبلوكيك. لا كاع قالت لهم bonjour. لا، قالت لهم bonjour، قالت لهم bonjour كاع هذيك. ايوا. والله لا، هذيك كنز من الكنوز، والله والله. راني لا. كل ما راني عارفها باللي كنز. كنز، ما ندير لها. والله غير كنز هذه. سوسو والله trop. صباح الخير عليكم كامل البنات. ها قالت لهم comment vous allez؟ شفت؟ آه. قال لك قولوا لنا الثلج، ولي لهم الثلج. نوض نوض تقعد. شكون اللي قالت وريهم الثلج؟ شكون؟ نوض قاعد، كاع يقول لك نوض قاعد بركة ما. شكون اللي قالت لي ورينا الثلج باش نعايرها؟ نبغي نعاير. لا تعايرها، نوض بين لهم الثلج. انا قريتها السمادي الناس والسؤال، قالت لي ورينا الثلج آه. نعرف، قالت لك ورينا، ولا مرا ولا راجل، راجل وقيلا هذا قال لك. هذه راجل ولا قول لها، قال لك الا راجل قول لها قال لك راك رابح، ولا مرا قول لها attention. على مرا attention على خويا، لا جاتكم على العين العورة، moi aussi. ما نبغيش. هيا نوض بك ما تفنين، نوض نوض برك. لي انا ما انا courage. قاعد courage. قاعد قاعد الثلج وما شفتوش. خفت السيشوار اللي كي يتمخو، نوض، خفت على شعركم. ماشي قاد. نوض. لا ما راني قاد. قول خفت على شعرك يتمخ، قول قول. قالت لي devant de porte، واش بك؟ انا ساكن في pavillon كبير باش نتحرك من حتى اللي روح devant de برك، روح قول. porte. قول ما راني بقاتش خايفة على يقول. شعري، قول راني خايفة على شعري، السيشوار يروح لي، قول قول الصح. علاش راني خايف على شعري؟ حبيبه قالت لي ولا يا خويا واجد. انيس. حبيب. أنيس. نورك يا اختي، حبيبتها حبيبها. أنيس. اختي. انيس، من بعد ندير لك السيشوار عليه، نوض ديك les plaques. Frontière, oh, il y a 20 cosa. نوض نوض، نعت لهم الثلج من قبلك، تقول لهم الثلج الثلج، نوض. قلت لها تكتب merci مخصوص بدك تقول بلوكيها. نوض نوض برك ما تفنين، نوض برك ما تفنين. راكم تشوفوا هي هذا تاعها، كنت تشوفوا كيفاش تقول الخضوره يطيحوا هكذاك، الشجرة يطيح ونو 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 ونو. يو جاب لكم تبرلو، جاب لكم الثلج، جاب لكم ماكرون، شكون اللي كيفكم غاريتو؟ باقي نمتم البارح هذا الشيء كامل. شنو التسليل عندك في التاعك الفوق؟ شوفوا التاع راني مبين وشي ويا الثلج يطيح. راه يطيح عليكم oui. آه. ثلج. راهي زي قال لك، زي قال هذا. شكون؟ حاول، قال لك من قبل تحاول فيك سليمه، ها نوض oui، دير لي خاطري، نوض وري لهم ولي سكن ماكرون، نوض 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 قاعد. والو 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 والو، هضروا لي كل شيء وما تهضروش على ماكرون، والو ما نقبلش. ها كنت تخرج مع بريجيت، خايف على بريجيت، قول صح. ياسمين كابير، مرحبا باختي. راك خايف. غاني. قول. آه. قول راك خايف على بريجيت تشوفك، قول صح. قلت لك هذيك اللي غادي دير رئيسك اسمها نسيتها، هذيك ماغيلو. البارح شويت لك ماكله بريجيت. شوفوا. درت لك. الموضوع تاعنا اليوم هو بركوكس. باه. بالخليع. بالخليع. شحال نبغي بركوكس بالخليع وانا متوحشه. انا نبغي بالكرشه بالعصبان، اي قولي الصح، قول الصح، واش هذا وقت البارح ماكرون واش دار؟ حشا حشا اللي دايرة، واش دار؟ قال لك راه يصب ليلا باغي، قالت لك راه يصب الثلج في شونزيليزي. مالكم راكم كذبيني نتوما، تكذبوا بنادم بزاف، واش بكم؟ انا طول وعرض تكذبوني، راكم مرض نتوما. قول لهم، قول الصح، ما تسالش فيا، قول الصح. تبغي نحلف لك بالله؟ نحلف لك بالله الا بغيت نحلف. لا لا لا، غير خلي، لا لا ما تحلفش. ايوا تبغيو نحلف نحلف. لا لا ما ايوا. تحلفش. خليوني. لا لا لا، مش عاودي نقول لك حاجه، ما شافوش متتهم لي البارح ما كنت تاكل مع ماكرون مرته. ما شافوش ستي. الدولمه تاع السردين البارح اللي كليتها بنينه، على بالك؟ الناس من الصوم. شفتو كيف كنت مع الحار. الثلج في هذه قالتها لي في الشونزي. ما يحبش الخليع، قول اودي بك. جاوبني جاوبني. الدولمة اللي كليتها البارح تاع السردين اللي درتها البارح تاع ماكرون، قلت لك دير لها الحار، درت لها ولا ما درتلهاش الحار؟ يا ودي مسكين يشفني والله البواسه. كنت اني كنت البن. حاشاكم سبحان الله. عرفتي كنت تاهل البن شوية، البن كيخرجوا لها البواس كنت تاهل البن. ما سكتوا عليا. قلت لكم البارح كنت راقد لا بليس لا الشيطان مريح. سمعوني نحكي لكم هذه الحكاية، تبغيو نحلف لكم؟ نحلف لكم. لا ما تحلفش ما تحلفش. لا بليس لا شيطان اخوتي مريح هكذا في الدار. ايا مرة كيما راكم تشوفوني، مرة كيما هكا، ها والوسايد دير لهم كيما هكا ونلعب، ديالو السادة ونلعب. ايا صونا لي التليفون ما بغيتش نرفد، صونا الزوجة رفدت، صدقوني هذه امنوني. ريبونديت الو السلام عليكم. السلام، انا كي قلت في الاول قلت الو oui bonsoir، parce que عند بالي لا كان جاوري. حتى سمعت la voix تاع بنت الو السلام عليكم، كي قالت لي السلام قلت لها ودي عادي عربية بنت البلاد. كنت نشوف ال numéro هكذا من فوق pourtant تاع فرنسا. قالت لي كي راك داير؟ قلت لها راني غاية الحمد لله لاباس. شكون اختي؟ شكون اختي؟ مرحبا بك. قالت لي ما لعبتش حتى ال jeu هكذا ولا منا. قلت لها ودي اختي عمرني وما لعبت وما لعبش هاد الصوالح. قالت لي ما شريتش تلفزيون من magasin ولا portable ولا. قلت لها ودي نشري portable وزوج تاع التلفزيون. ولا قالت لي bon، قالت لي اسكتي نقول لك كيش قالت لي سمعوها. سبحانك يا الله، باش يقول لك شوفي، باش يقول لك الدنيا هادي صفي واشرب. صفي واشرب oui، وصفي واشرب ودير النية مع سيدي ربي. صح. مع الناس. صح. اييه قلت لك انا نهضر معاها كيما هكا مسكينه وكاع. قالت لي bon انت، قالت لي انت يسموك la vérité تاتات انيس، عندك تاعي انا. قلت لها ايه oui. قالت لي تسكن 2 avenue كدا كدا Villemomble. قلت لها oui واه. قالت لي bon، قالت لي قعد في الدار انا جايينك tout de suite. خلعتني خفت، ما كنتش محسن اللحية هكا، ما كنتش طابعها مليح، نص شوية منا هكا شوية، واحد الشعرات هكا بالمقص هكا ضربتهم. بالريحه ولا ما درتش؟ درت الروايح، كبيت على روحي الروايح. هيا طلع voix تاعها حنينه، ترى الشيره واليوم ال samedi الحنانه جات يا خويا امنيني صنتيني مليح. جات واحد l'auto هذيك لوزان ولا كسميو هذيك اللي طويلة هذيك، هذاك سميوها limousine. limousine هذيك الموزين ولا الوزين. الله جات هي جات هي اللي هضرت معايا وحده تصوت. هي هودت انا صوناولي، قالوا لي هود هود هود، حلوا لي l'auto او عارفه غير بال costume، وانا حشمان هاود غير بواحد السيربان. صح quand même انا كنت ناوي ندخلوا عندي سقاوه. هي ركبوني بحال دايرين كذا، ما جابولكش. انا بني بلي مش مأمنيني. لا امنتك ما تبقاش تحلف، امنتك. انا نحلف انا normal. لا انيس ما تحلفش. ايوا اسمعوا اخونا انا نمشي نجيبه. خونا لا تضحكي امنية. ايوا خوتي ما شوف. يلا داوني قلعوا الطب، خلعت خفت في الاول. ايا داوني ماشيين ماشيين ماشيين، مشينا لواحد la banque هنايا، عاودي واحد البونك عاود دخلنا، فهمتي؟ جيب la carte، حطيت la carte من دا، تعرفي الورقة كي قريتها كي من هكذا وبقيت نشوف، نقول لك شحال من مليار هكذا بصح بالدراهم تاع الجزائر. تاع الجزائر. لا هما دراهم تاع فرنسا بصح نحسب لك شحال كيما نقولوا بالدراهم تاع الجزائر، كان اللي ما يعرفش ماشي فاهمو. 240 مليار نتاع البلاد هذه ربحتها في التلفزيون في ديك الطنبوره وانا ما فايقش براسي. وهذه شحال كانت من اللي ربحتها؟ هذه ربحت هذه واحد العام، وكانوا يجوني هذوك الوراقي تاع ارواح لعندنا ارواح لعندنا للبنك، وكشايف البنكات غير يكذبوا، رقاني في ال portable، حسبت ال portable غير يكذب. كنت نفاسي دوك نفاسيهم. هي هما كيش قالوا هذا باين ولد الناس ولد صفي واشرب بالنية، هذه الاعمال بالنية. النية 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 oui حبيبة مولاها oui. واش نقول لك، رانا قلت لك كي قبلت ديك الورقة في يدي هكذا، كي قبلتها مليح ديك الورقة، كي شغل نحس براسي كي شغل دوك انا قابلت الورقة ومريح معاها في الكرسي، نحس بديك الخلعة، ذاك الكرسي حسيت باغي يطيح بيا. يا ناضت كيما هذا ونطيح في الارض هنا في البلاصة تحت هنايا، وهذه الطابله ضربتني شوفي ما راني مجروح. بصح قولي وماكرو ما دار لك والو، كان جارك. كنت غير النوم، هذه منامه، هذه كنت النوم وانا حسبت بصح كنت النوم. ما كنت تنوم صح. وقست على روحك الماء ولا لا؟ قلت لك l'auto اللي عطاوني الورقة هذيك فيها الدراهم، وانا راقد في البلاصة كيما لبسوا des fois انا قلت ال chambre هي تاعي، des fois انا قلت هنايا هكذا غير نتفرج في التلفزيون وهذاك ليه هي وهكذا نوريك. صدقيني لا كي قبلت الورقة كي شغل نحسب ذاك الكرسي بالخلعه درس كيما هذا ونطيح هنا. ضربني انيس. اسمع لي تسمى الجوالق معمرين دراهم الجوالق. وانا قلت لك كنت النوم. ها و les cocottes ما نمتوش؟ كنت لا النوم غير الدراهم، انا jamais نمت les cocottes. ها les cocottes ما تنومهمش، غير الدراهم تنوم. والله لا من انيس اختي العزيزة، باغي نطلبك برحمة الوالدين، برحمة الوالدين. mais راه جارك انت هذاك ماكرون، على بالك نسى حنانات، هضر مع مرته ولا دينا البوطي، كرهنا منا، خاصو نهودو البلاد. واش تحب امي؟ شوف اللي عرفت تكتب ليها، هاي كتبت لي غاية، عفيني من هاد الصورة انت هضري لي. لا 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 لا، شوف هاد البنت كتبت لي ليلى باري، قالت لي ان شاء الله يعطيك ربي واش تحب. امين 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 امين، قولوا امين البنات، قولوا امين. هاهدر معاها بريجيت، والله غير كرهنا بزاف. كرهنا من ال politique، هضروا لي لا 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 على اللوبيا والعدس. هضرنا على اللوبيا والعدس، بغينا ناكلو تاع البلاد. اللي قلت لك اللوبيا والعدس ناكلوها في البلاد، اللوبيا والعدس. دبرنا على البوطي نهودو البلاد. واش داك تجي لهنا؟ هاكا قعدتي في بلادك، جايتني لهنا ودوك تخمي، ها قعدي في بلادك هنايا. ما حصلت ولا حصلت. قعدي تما دوك انتوما. شوف غادي نكون نهضر لكم، شوف بلا كنت غير نضحك صدقوني نهضر لي الشعب. الغربة ورا قاتلتنا الغربة وتوحشنا بلادنا وططط. قعدي في بلادك اصاحبتي. لو كان انا واحدة تقول لك ما نقول قولي نقعد في بلادي. قعدوا في بلادكم. الغربة وقتلتنا وتوحشت ودرت. اقعدي ما توحشي ما والو اختي، قعدي في بلادك. تعال اسكت. واش قالت لك نانوشكا؟ قالت لك ان شاء الله ربي يكمل لك les rêves تاوعك. امين. قولها مرحبا بك. امين. قول الله يحفظك. الله يربح ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. هذه كلها كاملين البنات، سمحوا لي اللي دخلوا ما قلتوش السلام. ما عارفين نمرة ملايين بالتاج اللي راه عندي في باريس. انا طلعت على واحد الموضوع. ما الموضوع الا كان تاع ال politique يخليني نهود. لا لا، دابزنا ودارت. مرحبا بك، مرحبا بك. تجي الضيفه، وتجي الضيفه. لا ما جاش ضيفه، هي ساكنة هنا. لا ولا عندها 20 عام هنا. 20 عام، 20 عام ولادي. انا 20 عام. شنو عارف؟ اكثر من 30 والله 40. المهم رانا، المهم كيما نقولوا هي راه هنا، بالك ما نقولوش، نقولوا كيما نقولوا راها 35 عام. يا خويا سليمة اختي. نعم صلي على النبي عليه الصلاة والسلام. انا des fois نشوف الناس تلقي واحد الموسيقى تاع الغربة غبنتني وبغيت نمشي لبلادي. ايوا يا خويا، يا خويا، الا الغربة هلكاتك روح بها البطاطا في بلادك، ما تدخلهاش عليا بالغربة. انا فهمتي واش ماني نهضر؟ ما يخص. ها خليني نهضر. توحشت الخبيز تاع البلاد. يا وي توحشت الخبيز تاع البلاد، راه كاينه في بارباس حنا عندنا، ولا عندكم تما في السوق تاع. ما كانش، ما لقيتوش، ما كانش النوم. خاصني الببوش، وخاصني الببوش تاع البلاد والخبيز. وخبيز معسكر. ولا تاع معسكر ولا خبيز معسكر ويجي مجي تسيق. لا توحش خبيز معسكر. تاع السيق وكلانزا واهل العيد والقريه. ايوا راك عرفتهم هذوك، توحشتهم. نعرف كاع الدواوير انا. راك تعرف، شوفي كاك تعرف كامل. خلينا نهودوا البلاد، هضر معاه. Avec toi, Anis. Non, non. الناس c'est la vérité. هنا اللي Moi, je suis pas d'accord avec lui. Moi, je suis pas d'accord avec lui. واحد يتوحش بلاد، يعني واش بي ايه بغى يبردنا هكا. اجي نجاوبهم، والله غير نجاوبهم انا بصراحه. نرجع هادو تاع انا ساكن في دوار في مغرب، انا ولد الحاجة مغرب، فهمتوني؟ صلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. كيما انتيا ما لقيتش نهضر عليك parce que كنتي عندك 35 هنا ولا plus، ياك هكذا؟ ايه. انت ما لقيتش نهضر عليك، انت دروك دوك لو كنت تهضري هاد الهضرة راني contre عليك، mais بكري نقدر نكون معاك. Pourquoi؟ بكري هاد ال portable ما كانش كاين باش تشوفي امك هكذا. انا ما عنديش امه، ما عنديش با، ما عندي والو. يا بكري. يا توحشت البلاد، توحشت التراب. استكتي نكمل لك، استكتي فاهمين، استناني. بكري ما كناش نشوفوا اماتنا كيما هكا وتوري لك الجلبان وتسقسيك وتحكي لك وتشوف في قولتها وتقول لك سلم عليا ولدي، وندير لها حناكي كيما هكا تسلم عليهم، نعاود نسلم على امها هكذا وكاع. يعني بكري ما كانتش كاينه. هي كنت كنبعث انا برية تضرب شهر باش يعاودوا يردوا لي، وكانت ما عندناش التليفون في الدار parce que سكنت في واحد البلاصة، تمشي مال واحد البلاص باش ندير rendez-vous معاها ونعيط لها وتهضر معايا. كيما اليوم شوف شفتو tout de suite نعيط لما تبرا في الكوزينة طيب شوفني ونشوفها. يعني التوحاش ما كاش، الغربة اليوم ما كاش الغربة. والزوجة بكري كانت في الطياره، الطيارة كان ديك الوقت نحكي لكم على 20 عام، 25 عام، كانت الطيارة تقلع خطره في السيمانة ولا لقيت بلاصتك، هذه وحده. وكانت الطيارة غالية par rapport الخدمة اللي كانت هنايا، كان بحال البلاد. هذه زوج. اليوم اورلي وشار ديغول كي الطاكسيات اللي يديو المعسكر، تبغي تمشي الصباح وتجي عشية، ترغي يما تيماهم ويما تيماهم راهم كاينين اليوم. كي تروح للجزائر وتجي من تكثر aller-retour عندك 400 euros، des fois ال promotion يولي غير ب 200 200. واسم هي واسم والو. اللي عنده واللي ما عندوش كي عنده. عاودي ولاش راكم في فرنسا؟ انا غادي الجن غادي نضم لكم الثلج، وعلاش راك في فرنسا كيما وريني الثلج، وريني الثلج هيا شيش، وريني الثلج، وريني الثلج. اتكف اتوجهك، نعطيك كف اتوجهك قدام لي وجهك. والله لا، والله يا سليم لا نبغيك اختي. انا والله غير نعزك، والله غادي نحلف والله العظيم يا اختي سليمة. على بالي والله غير نعزك والله. والله لا. وندخل معاك بال beauté، تعرف ندخل معاك بال beauté كنجبرك منرفينك انت والاخرى كيسميوها الاخرى صابرينا، الاخرى صابرينا، تعرف صابرينا، تعرف يا صابرينا اللي صاحبتك plusieurs fois مع الله. ندخل معاكم انت وصابرينا غير بال beauté، خاطر نقول نبغيهم نقعد معاهم خير من اللي نطلع انيس. هادو احكي لي غير هادو اللي راهم كاش ما يقولوا في حاجة باش نجيب لهم. La peinture, elle est où? سيدي والله العظيم شوف بارك الله فيك. انا ما توحشتش البلاد. ويا توحشت، اللي قال لك ما توحشتش البلاد يكذب. انا توحشت، انا توحشت. مده ما رحتش هايداك بعدي حبيبتي، واش مشيت ديالي تمشي تما الا عندك بني عمك يقول لك علاش ما جبتلناش وطاطا. لا لا ما عندي. يا ودي شوفي غادي نهضروا شوية ونفهموا بزاف. يقول لك نمشي ندير ال vacances في الجزائر، bon بلادنا وتحيا الجزائر. حنايا كاع اللي في فرنسا ما يعرفوش يديروا ال vacances، ولا يمشي للبلاد يمشي للبحر ويعاود يطلع للدار. لما الدراهم ويديروا ال vacances الطاليان، الالمان، هولندا، بلجيكا، زيد زيد زيد، كاين الدول. واحد الدولة رومانيا كاع نسيت اسمها، دخلت في وسط ما نعرفهاش، بونيكا ولا ما نعرف دولة سيدي. كما انت عجبتك باري ولا والثلج تاعها et tout. اه oui. عجبتك بصح. عجبتني انا، عجبتني الثلج. على خاطر الثلج وين جارك ماكرون. والله اريدي، attends attends attends، اسمحي لي même ال live تاعك انت من داك اختي واختي الكبيره. نريدك. هذه قالت لي لا باري هذه بنت بلادي، parce que قالت لي تسكن في البلاد، كاينين اللي ما لحقوش. ما فهمتش هذه اللي في فرنسا وما يلحقش واسم هو كش ما يلحقش. ما فهمتش والله الا بغيت نفهم الا كان في فرنسا وما تلحقش. C'est pas راني نقول لك بلي انا ولد الدوار. La réalité maintenant, il n'y a plus les complications d'avant. Oui, c'est vrai, Nanouchka, c'est vrai. C'est vrai. Il a raison, je sais qu'il a raison. حنا الحاجة اللي حرموها نحرموا عليها، على بالك بها. منيتي سليمة كاين الثلج، هذا ما حبش يوريني الثلج، ما حبش. عاودي من داك هي تهضر معايا، عرفتني بلي نهضر الصح، انا من داك عرفتني بلي نهضر الصح. يا امي يا امي يا امي. انا كي نعرفني نقول صح اني تقولها كاع ما تحلفش ولا ما تحلفش، نعرفه. والله العظيم هادو ما يامنوكش هادو. لا ما يامنوش، قول لهم بلي. شوف واحد نقول لي، شوف شوف، وهذا اللي ما يامنش تعرف شكون هو اللي ما يامنش؟ بنادم اللي يكون يكذب، وهذا يكون يكذب بزاف، كي واحد يهضر هضره ما يامنش، يحسب حتى هو كذاب كيفه. اه هذه حاجة ما كنتش نعرفها، علمتها لي اليوم. واحد كي ما يامنكش ديري، ما يامنكش ديري في بالك باللي كذاب. بيبي حق اسمع، او قال لك انت كذابه، اسمع. سما هذو كاع كذابين، انت تقول صح. اه oui خويا كي مراد ولا صح. سلمى تضحكي تضحكي. اسمعي، انا اللي مدور الكاميرا لهنا الفوق، شوف الفوق هكا، ماشي راهم يشوفوا فيا، راهم يشوفوا كاش حاجة عندي هنايا ماركيه، كاش حاجة كاش تصوير. شوف شوف سلمى يضحك عليك، كاع راهم يضحكوا عليك، نفسي ما كاع كاع كاع. هادو علاش راهم يضحكوا نونا وهادو وين علاش يضحكوا؟ كاع كاع ولا كامل يضحكوا عليك، نتوما كاع كذابين، غير انا وانيس نقولوا الصح. لا انا ما قلتلكش كذابين، انا jamais نقول les abonnés وخواتاتي كذابين، mais قلت لك كي يكذبوا les abonnés، وراك انت في les abonnés، ما نعرفش انا les abonnés. هادو الاصدقاء ديالي وديالي. نعرف بنات بلادي، خواتاتي، بنياتي، انا ما نعرفش. voilà هكذا. ها قالت لك oui، ها يا سي خافت منك سلمى، قالت لك oui oui c'est vrai، oui c'est vrai، il donne de la joie. اه oui والله. ما نكذبش عليكم. وخر يدك على شعرك، دوك تعسله ذاك الشعر، تبدا غير تزيد، درت لها زيت العود. لا يخصني مرا اللي تبقى كتخرب لي في شعرك كيما ها دبروا له، خافوا ربي دبروا له. لا غير ما تدبرش، انا دبرت على روحي سعيد. دبرتو. وتبقى تخرب لي هكا في لحيتك، شغل انا الرقاد يجيني هكذا. هذه اللي سولتكم هذا. اه شوفي شوفي، كيما نقولوا هذه هنا رجليها، شوفي هنا رجليها، ونحط راسي كيما هكا، وتبقى تقول لي حبيب ديالي رقد الحبيب، تبقى تقول لي وفي شغل، ويجيك واحد الحنان ويجيك الرقاد برد. هيا ما ديريش بالكوكسو بطلتو؟ انا ندير لها بالكوكس، هي غير تخرب لي في شعرها. هيا شوفي. تبقى دير لها هكا مع حواجبي كيما هكا، تبقى دير لي مع حواجبي او دير لي هكا. دبروا له، زوجوه زوجوه مسكين زوجوه. Il est à Paris. قال لك علي وانيس. فهمت. J'ai des collègues qui cherchent les hommes sincères سليمة. والله c'est vrai. سمعت اش قالت لك هذه؟ المشكل قالت لك عندها des collègues تخدم في السبيطار هذه. قالت لكم يحوسوا على الرجالة sincères. حوسي الزوجو. وحوسي الزوجو. قول لها ودي راه مدبر. لا ça y est. اه ça y est. مالا بارو على جالك انت يبورو دروك. قول لها ça y est. قول لها كيما نقولوا. قول لها وهذه اللي مدبرها مسكينه غير نيه. شوفي c'est pas هي نيه معايا انا، ليس مع الناس. هي مسكينه هكا معايا نيه، عرفتني باللي غير دروشت. انا كي نبقى نهضر معاها كيما هذا، شوف انا نهضر معاها وهي تشوف فيا وتقول لي اني قالت الله يهديك، قال لك الله يهديك. الله يهديك، الله يهديك. هذا كي قلت لكم كيما تبقى تحك لي، تبقى دير لي هكا الله يهديني. حرام عليك. شفتوا؟ ايه وتبقى هكا دير لي شوف صباحها كيما هكا، وكتلقى كان شي حاجة دير كيما كدير لي ما بكري قف جملة ولا كاش تيبانه ولا ما بكري كنت ندير لها هكذا راسي في حجرها كيما هكا، ما مسكينه تبقى دير لي هكا هكا. نعم صح يا انيس، بالك تشرك في فمك من قبيلة وتقول باللي la technologie والبكي ما كاش تليفون وكاع. امك في التليفون تخبشك راسك، تعطيها خدك تخبشك راسك. لا بصح نعيط لها مسكينه امتي. اي بصح قالت qui manque d'affection le pauvre مسكين توحش امه. سمعتي؟ قلت لك مسكينه امها كتبقى تحك لي في شعري، اقسم بالله العلي العظيم هكذا كيما ندير بيدي هكذا، ونحط رجلي هي تكون مسكينه مريحه، ويكون ما نمشي هكذا تبان عندها permission. كل ما نهود البلاد نحط كيما هكذا راسي، سمعتي؟ انا فخدها هكذا امها تبقى ما دير لي كيما هكا وتفلي لي. هي ما فياش القمر بصح تفكرني بكري، انا نقول لها ما فليني ونعطيك 200,000 بقات فليني. اختارت نقول نرمي لها مليون هكا نقول على راسها ولو في خاطر ما، ونبقى نرمي لها في الدراهم. يا نقول لها حكي لي راسي، تبقى مسكينه دير لي هكا. وهادي معكم بالنية هادي، والله ماني نكذب، والله معكم بالنية. وتحكي مسكينه ما هكذا. خاصها الحنانه مسكين، قالت لك خاصها او قال لك خاصك الحنانه، قالتها لك نانوشكا. Tu manques d'affection. ربي ان شاء الله يطولها في عمرها مسكينه، ان شاء الله تتلاقى بها. شوفوا انا امك كيما هذاك نقول لكم نحكي لكم، وعلى بالي بلي انتم تحسبوني انا نانوشكا. oui شوف في الاول كنت نضحك معاكم. سمعوا غادي نحكي لكم انايا كي هو، سمعتوا باش تفهموني مليح. كي نهود البلاد قلت لكم ما نبقى هكا نسلم عليها منا ولا نكرهو منه ويوم، ونبقى هكا نحكو لها ظهرها هكا منا. هيا ونجبد لها هكذا، نجبد لها مليون هكذا صافي غير 50,000 باش نكثر، ونبقى نربيو في خاطر كيما نبقى نبرح بها. كنت ماشي نقول لكم اسمعوني خايف قانا نرمي غربة في خاطر ناريمان، في خاطر ناريمان، في خاطر ناريمان. لا حسب راسي كنمشي مسكينة نحط حجري هكذا على راسي عليها تبقى. وفكرك بحاجة أنيس. انت كي تبقى تنوضيني نبكي الله يرحم الوالدين، هذا حاجة مليحة. ارقد ما تنوضك، ارقد ارقد. نجي نخبشك راسكو. ما جيتش كي تعمل حقها. توحش امها دوك ما تبكيش، ها دوك تبكيني معاك. بدي الموضوع قولوا لي حاجة واحدة. اه ويا هم يقول لك ربي يحفظها لك، ها شكون اللي كيفك. امين. لا لا ما algéroise، واش راك يا algéroise؟ Ça y est بكيتوني معاك. وانا ريمان. واي يماه اسمها ناريمان. Oui. الله يبارك الله يبارك. هيا قرنية جات قرنية. أما لا اسمها ناريمان. واه. ربي يحفظها لك إن شاء الله. يا شوفنا ربي. مشكل. هذه شوف هذه خصني هذه نبعث لها message. هذه قال لي داعي لي الله يسخر فيها. غادي ندعي لها في ال privé. إن شاء الله. نانوكشا غادي ندعي لك في ال privé. نانوشكا نانوشكا. نانوشكا ندعي لك. الله يربحك إن شاء الله. نخبش له شعره. قال لي قال لك لا ما تجيش كيما تاع امك. وبغى امه نريمان، ما بغاش امه سليمة. لا اي واش نتوما هادي، شوف واش نتوما باغي نسقسيكم رجع، نتوما ماتكم ما بقاوش هكا يديروا لكم هكذا بيديهم ويفليو لكم هكذا، هكا دير لي هكا، تبقى دير لي كيما هكذا، تبقى دير لي هكذا وتقول لي وتزيد دير لي هكا. عرفتي لا كي تسمعي في خوك شا يقولوا توحش امه تخبي شعره. امه نريمان. نعم. ايام زيا كي تتني اسم امك وكاع لاباس. ها امه نكذب عليها مسكينه. زيد نوريكم با. بوك شندير به؟ ولا نوري لكم. لا. Bonjour tout le monde. الفايدة ها كهضر وكاع ها. Qu'est-ce que كوطا انيس خاصني كوطا. راني داير الماكلة غير السكر. تو سمعت باباك هذا مازال كاين؟ لا ميت الله يرحمه. توما بغيت تناسبوها الله غالب. اودي oui ماشي مشكل mais حام خيتي. ربي يرحمه ويوسع عليه. الله يرحمه ويوسع عليه ويرحم جميع المسلمين ويرحم موتانا. من كان كدركت كل واحد لاهي شغالته. يا دبر انك تبدا تطلع معاك هكا نضحكوا شوية، يعني ضحكتكم شوية normal. اخويا خلينا ديما نضحكوا، ديما نضحكوا. سلام بيس اختي، الله يفرحك اختي. اكرام تاك هذه اكرام ناس ملاحة طلعت معاك دروك، هذه احلى اخت هذه الله يعمرها هذا ثاني. ربي يعيشها ان شاء الله، ربي يعيشها. في الجزائر coiffeuse ربي يعطيها نتمنى. وراجلها بالك يخدم في البلدية ولا في الولاية ولا ماني عارف. يعمر هذا. ربي يحفظ لك ميمتك نانوشكا. نانوشكا الله نانوشكا فرح. نانوشكا شوفي غادي ندعي لاختي دعوه ان شاء الله ربي يفرج عليك ويفتح عليك وينورك ويغنيك ويرزقك، والله يجعل يا ربي الحاجة اللي تتمناها في الدنيا. امين. ربي يجيبها لاختي نانوشكا. ناس ملاح كيف فكرت قبيلة فيا وقلت لك كلمة والله vrai ناس ملاح، الله يعمر دارها ان شاء الله، الله يخلي لها راجلها ووليداتها، الله يجعل يا ربي امين. قولوا امين يجيبها ان شاء الله. اما المخلوقه ما نعرفهاش قولوا امين. اللي تمنى فيها حاجة تاع الخير قولوا له امين. امين. هيا ادعي لي، شو طلب لهم دعوه الخير كاملين وانا نقول امين. هيا يلا كاملين. هيا بدا بالوحدة. نقول لك ما خلاو فيا تكذب، ما خلاو يعايروا، جينا نولي ندير لهم. لا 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 لا، خياتنا هاد بنات بلادنا. لا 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 ليلة صحة كيما نقولوا ليلة باري، هذه من داك بنت بلادي وكاع. كديري ليلة باري، ولا ربي يهنيك، ربي يعطيك صحتك. اللهم ثبتنا بما ثبت الله الحق ولا اله الا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. ربي يهنيكم، ربي يستركم. جزاك الله خيرا وبارك الله فيك ويعطيك الخير ان شاء الله. وقال لك باللي في نفس ما باللي الايه اللي تقول لك لا يكلف الله نفسا الا وسعاها. لها ما كتبت وعليها ما اكتسبت. بارك الله فيك. والله ربي يهنيهم، ربي اللي شوف اللي مريض، اللي مريض ربي يشفيه، واللي مات ربي يرحمه، واللي متمنيه حاجة تاع الذرية ربي يرزقها بالذريه الصالحة، وربي يهدي الوليدات، ربي يهديهم ويهدينا معاهم. امين. بسم الله واتكلنا عليك الله. ها قالت لك سلمى لا، قالت لك لا بصح امنات، قالت بلي كانت ايوا تامنوني هذيك هي. بسم الله واتكلنا عليك الله. بسم الله البنات. شكون هذه؟ Regarde de la terrasse, il doit en avoir. آمين. اللهم ارحمنا وارحم والدينا وارحم جميع المسلمين آمين. والمسلمات. آمين. آمين. اللهم آمين. ثبتنا آمين. وثبت آمين. كلامنا آمين. على حسن الخير والصداقة والإيمان. اللهم آمين. أعطينا رزق الكفاية، اللهم أعطينا الصحة آمين. الثابتة والنفع الثابت، اللهم أعطينا روضة من رياض الجنة إن شاء الله يا رب العالمين. آمين. آمين. اللهم آمين. ثبتنا ثبت الحق والصدق، اللهم ثبتنا آمين. ثبت الحق والصدق. الله يجعل يا آمين. ربي ينورنا وينور جميع المسلمين آمين. والمسلمات. آمين. آمين. اللهم ارزقنا بالصحة والمال ورزق الكفاية، بما أن الله قال لنا صفوا قلوبكم وادعوا إلى ربكم يستجيب آمين. إليكم فيرزقكم رزقا حيث لا تحتسبون. ما هي آمين. الأرزاق؟ وهي الأرزاق من ناحية المرأة الصالحة والمال والرزق الكفاية والأطفال. والصحة ورزق الصحة فانية يا خويا، الصحة، الصحة هي كل شيء. ولا أنا ندعيو عليها، رانا جايبينها بشوية ونتمشى. صح. المهم روح. اي بنت فيكم او ولد فيكم متمني شي حاجه، ان شاء الله يا ربي يوصل آمين. عليها، ان شاء الله يا ربي يوفيها له. واللي مخصوص بالصحه، الله يجعل يا ربي يعطيه الصحه. آمين. واللي مخصوص آمين. بالمال، يا ربي يعطيه المال. واللي مخصوصة آمين. بالزواج، يا ربي يجيب لها واحد ولد الحلال. واللي مخصوصة آمين. بالولاده، يا ربي يعمر كرشها. واللي آمين. مخصوصة بالحنان تاع الوالدين، آمين. الله يجعل يا ربي يقرب لها الحنان تاعهم. آمين. واللي متدابزه مع الاهل، ان شاء الله يقربوا ليها. قولوا امين يا رب العالمين. آمين يا رب. اتمنى آمين. لكم السعادة والهناء من القلب آمين. الصافي، واطلب آمين. الله الغفور الرحيم الصامد الجبار العافي الشافي ان يثبت لنا هذا الدعاء يا رب العالمين. آمين. آمين. ونتمنى اللي قال كلمة يوفيها، واللي خطب امراة يديها. ونتمنى اي بنت مخصوصة باش مخصوصة للزواج، يعني عندها حبيبها ولا يتو، الله يجعل يا ربي ان شاء الله توصل ذاك الحبيب وتتزوج به. قولوا امين. آمين. واللي عندها آمين. راجلها، آمين. ان شاء الله يا ربي اللي عندها راجلها، يا ربي يكون حب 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 كبير ما بينهم. واللي عندها اولادها، نطلب ربي يقريهم لها وتشوفهم آمين. رجال قدامها يا رب العالمين. آمين. اللهم آمين. اهدنا آمين. بثبات الكلام، اللهم اهدنا بالصدق والكلام يا رب آمين. العالمين يا رب. اللهم الله آمين يا يجعل رب. يا ربي يا ربي يهدينا للطريق المستقيم. ونتمنى اي كلمة نقولوها لبعضنا تكون تاع خير وما تكونش تاع شر. آمين. الله آمين. يبعد علينا ولاد اللهم الحرام آمين يا رب. ويبعد علينا بنات اللهم الحرام، آمين يا رب. وان شاء الله اللهم يا ربي آمين يا يكون رب. عندنا غير الخير في هذه الدنيا. هذا ما اللهم آمين. اللهم آمين. شيرات دعيوا لي انا يعطيني ربي غير 50 مليار بزاف عليا آمين. دولار. آمين. الله يكمل لك أخوي، الله دولار. يكمل لك. اللهم يا رب. فوق. آمين. bon آمين. خواتاتي تسمحوا لي في الاول، على بالي باللي ما امنتونيش كي قلت لكم كاين الثلج، وعرفت باللي ما امنتونيش، mais c'est vrai الثلج كاين موجود، mais الثلج وين كاين؟ مش فين كاين الثلج، كاين في الفريغو. حلوا الفريغو تجيبوا الثلج في الفريغو في ال congélateur. امين اخويا، ربي يصفي القلوب يا رب، يا رب. امين، ربي يصفي القلوب. والله يقول لك سعدات اللي قال شي كلمة وفاه والله، وسعدات اللي قال كلمة حلوه. يقول لك البسمة في وجه اخيك صدقه، ياك هذا؟ امين. اللي قال كلمة ان شاء الله في ميزان حسناته يا رب يا كريم. والله نقول لكم انا والله كاع les abonnés و les abonnées، c'est pas les abonnés، خوتي وخواتاتي. خوتي وخواتاتي. voilà، انا كاع نبغيهم وكاع عزاز عليا وكاع نفرح بهم، والله ما نكذبش عليكم، نفرح من قلبي انا وما نتمناش. تعرفوا لو كانت تكتب لي وحده message واعر وتكون من نيتها، زعما تانسلتيني هكذا من نيتها، يعني ماشي مزيان، والله تبقى في خاطري غير message. انيس، انيس، نتمن بالله العظيم، نحلف لك بالله. ها oui امنت صدق. وحده قالت لي، واش قالت لي؟ والله غير وجعتني البارح في الليل. واش قالت لي؟ قالت لي دمروني. هذه كلمة دمروني والله وجعتني. Avec Tata Monia, il était comment là? Tu fais ton live fermé. Yo, il fallait penser hier alors. J'ai pas pensé hier. Bon. J'ai pas pensé hier. روحي الله يزوجك يا بنتي، قولها قال لك انس روحي الله يزوجك. امين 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 امين. نتهنى منها، نتهنى منها. لا تتزوج حبيبها، هذاك حبيبها ان شاء الله غادي تزوج. سير قولها وعرضي خوك انس. عاودي كوغي قالت لي حبيب. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله راه يكمل، ما اللي عنده ما حاجة في قلبه ربي يكملها له. قلت لك والله. امين يا ربي، الله يفتح. وحده انيس، قسما بالله قالت لي دمروني. ميرسي سلمى، روح. والله غير وجعتني في خاطري والله. قالت لي والله يا سليمة دمروني. نقول ربي يهديهم، ربي يصلح بالهم. ميرسي يا ليلو. القلوب، ربي يحنن القلوب يا انيس خويا. امين. والله القلوب راها مسخه، والله القلوب راها مسخه. لا اله. والله والله surtout. ولكن غير اللي ما عندوش النيه، شوف، غير اللي ما عندوش النيه. Bon dimanche، merci نانوشا. ميرسي نانوشا. Rappelle-moi tout à l'heure, s'il te plaît, quand tu auras le temps. Bon, انا نبارك نحبس ال live parce que يا روحي، الله يسهل، الله يسهل، وان شاء الله ربي يفرح لك هذوك البنات، ان شاء الله يفرح الوليدات ان شاء الله. ربي يفرحك اخويا، ربي يفرحك، ربي يعطيك ما متمني. امين. عرضني عرضني. OK، ماشي مشكل، كاع مرضين، كاع راكم مرضين يا البنات. ربي يفرحكم ان شاء الله، ربي يفرحكم ما تتمناو. Bye bye، نمشي ندير واحد الدوش ان شاء الله. Bye bye، ciao. تشاو، هذه السلامه. Et je l'ai supprimé, merde.